جماعة في أسطورة عن شجرة القتلب. بقول لك ليش شجرة القتلب لونها أحمر؟ قتلب يعني قاتل أبيه. بقول لك شو قصة قاتل أبيه؟ واحد حب واحدة بده يتجوزها، راح خلى أبوه يطلبها وكفله بالموضوع، وطلع الولد يتعلم. لما رجع لك أبوه متجوز البنت اللي حبها، فولعت مع الزلمة. رجع لك أبوه قاعد تحت شجرة زي هيك، قتله وغرس الفاس محل ما قتل أبوه. صار لون الشجرة أحمر. ليش لونها أحمر؟ لأنه قتل أبوه تحت الشجرة. بس هاي أسطورة يا جماعة، ما لهاش أي علاقة بالحقيقة.